ايه اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله خاوتي وحبابي واصحابي الزينين اللي جايين من بعيد ومن قريب، مرحبا بالجميع. وراها يا رابح ولا عادل، اروح شوف حبيبي، اروح. هذه كورولا اللي رانا كنا نصوروا فيها البارح، هذه فيها السبيقه، فيها voile، هذه فيها voile، الله يبارك. شوف الميكانيك خيرات، هاي فريدة زينة تاع زوالي. مرحبا بكم، قربوا فيها كاع الصغير. هذيك رانا بايعينها الله يربحهم وليه 301، راها مبيوعه، هذه راهي مبيوعه، هذه راهي مازالت. هاي اللي مهتم يجي مرحبا به. ها اصبر 301، الله يربحهم وليها ان شاء الله ويعجلهم يربحوا. هاي هذه راهي عندنا، هذه 85 مليون، هذه 85 مازوت. ايه هايلة صح. عندنا هذه الشيري تيغو، هذه الشيري تيغو برو، هذه البرو خاصها غير الماكس، خاصها البرو والماكس. واللي راهم شاريين الشيري جديدة، اللي راه عندهم الشيري جديدة خذ هذه، ولا تكسر لك phare ولا تكسر لك feu rouge، والله ما خلاف اروح للشنافات هنا خيطوا لك باش. هذه باه نقول لكم. الماستر رايحة ثاني لموليها يعجلهم يربحوا ان شاء الله. هاي الخريدات هذا اللي عندنا اللي رانا اليوم في الخميس، اللي شاقي مرحبا به يجي على جال هذا واش كاين. وعندنا هذه البولو راها essence، هذه راها essence 1.4. يا ربح كنا نفتحوا ال capot تاع هذه تفتح زعما. هاي هذا راهي عندنا هنا في عين وسيره، عطاونا 55 والبيع 65. هاي هذا نصوروها منا، راهم خيوتنا يقلبوا هنا الله يبارك. مرحبا بكم. فيها محرك 1.4، سبيقه فيها على برا، صح صح. نروح نروحوا ثاني منا. عندنا هذه 54 عطاونا، وهذه هنا 45، وهذا راني بايعين. ومرحبا بالجميع.